الحمد لله وحده وسلام على من لا نبي بعده. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. الله اكبر. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Dear brother and sisters, kyun jawani achhi nahi guzarti agar kisi se love affair ya love relation na ho? Today's topic is too much sensitive, so